أما موضوع أجور الطيران لشركة الخطوط الجوية العراقية فمدوخني. السبب أن الخطوط الجوية العراقية تفرض أعلى أجور رحلات بالعراق نسبة لكل الشركات المنافسة. هذا زين؟ لا طبعا مو زين، لأن الناس تدور الأرخص، خصوصا إذا كانت أصلا خدمة الخطوط الجوية العراقية غير منافسة. مثلا تذكرة الطيران توي لإسطنبول أو أنقرة $500 تقريبا على الخطوط، فيما على شركات أخرى $350. هنا تطلع الخطوط الجوية العراقية أصلا من المنافسة برغبتها وبمزاجها. تقولي ليش هيك غالي؟ أقول لك حسب ما يقولون، لأن عوامل عدة أدت إلى هذا الموضوع وفق تفسير إدارات الخطوط المختلفة، منها أن عدد الموظفين بالشركة كبير يحتاج إلى تمويل ماشي، ومنها مصاريف الشركة كثيرة هم ماشي، ومواردها محدودة. وبالنسبة للعدد يفاجئني هذا الكلام. ليش يفاجئني؟ لما يجي رئيس الوزراء انت تقول عددنا هواي، لعد شو رئيس الوزراء يصعد طاقم طيران مصري طيارة البوينغ التي نقلته للولايات المتحدة، والتبرير هنا انه ليس لدينا طاقم بدرجة كابتن لهذه الطائرة بالذات، سواء 2 والعدد المسموح به 5 لتشغيل هذه الطائرة. اكو مفارقة كبيرة بهذا الموضوع. لعد جيش الخبرات العراقية بهذا الخصوص وين راح؟ والطائرة العراقية غير جيبوا خبراتها. اذا تكلمنا عن الموارد هم استغرب، لأن الخطوط الجوية العراقية تخلت عن خدمات صالة نينوى التي كانت تدر عليها $9 ملايين إلى $11 مليون سنويا لشركة ناس الكويتية اللي تنطيهم هسه الآن $600,000 فقط سنويا. كما أن الشركة تعاقدت مع شركات لخدمات المطار، عادت فأحست أنها مغلوبة بهذه العقود بعديش، فتصادمت معها، فتوجهت هذه الشركات للاحتكام الدولي الذي بالضرورة سوف يكلف العراق من الغرامات الكثير والعقوبات الكثير. باختصار، من يشهد هذه الفوضى الإدارية للخطوط الجوية العراقية يعتقد لأول وهلة، وأنا مسؤول عن هذا الكلام، أن كل هذا مقصود بهدف إسقاط الطائر الأخضر وتشويه واقعه وتكسير جناحاته. هسه رئيس الوزراء يجيب طيارين مصريين يطيرون طيارة عراقية برحلته الخاصة وياخذ ياهم سيلفي من داخل الطيارة. بصراحة أنا أشوفها زحمة حيل، وبصراحة أيضا أشوفها إساءة لواقع الطيران المدني العراقي مهما تكون الأسباب، مع حفظ المقامات للجميع. ومن باب أولى التوجه مرة أخرى لاحتضان الطيار العراقي الذي يدير بكفاءة الكثير من عمليات الطيران في أعظم الشركات العالمية، والله ما أبالغ، وفي أهم وأصعب مطارات العالم. أقول هذا بدون مبالغة ولا تبجح.